عندي فاميليا كامل راهي في داري. الحلم وخده ولا زرده، الناس الخدمة وهما يحبوا المخدة. اتغدى اتمدى، la 3G اليوم راهي زبدة، على connexion راها مربي كبده، la grasse matinée راهي طويلة الرقده. يا حاج الخضر جوجل راهو ساكن في الدار، قل لي واش اللي صار في الانترنت شعل النار. يا حاج الخضر جوجل راهو ساكن في الدار، قل لي واش اللي صار في الانترنت شعل النار. قلنا وين راهي قعدة رمضان راحت بالند زمان، نبرطاش عليها شام لمت الحباب كان يا مكان. وين راهي قعدة رمضان راحت بالند زمان، برطاش عليها شام لمت الحباب كان يا مكان. الحاج الخضر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيصار. الحاج الخضر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيصار. عيلة ايتم la connexion ضروري الحاجة بتبلد، فاميليا قاع في profil. صحة. روح روح للدار قول له بيك يعطيك الصحة. هيا كاش ما تعاوننا الحاج، لحقت بيها الحاج. واش نعاونك انا؟ كاش ما 5 ملايين كسبه. يا ودي روح بيك 3 سنين وانا ما دوس ورد ما باش نرجعهم لي، دوك انت كي جيت معايا من الدار لهنايا يا سبحان الله، روح عند بيك يعطي لك وليدي، روح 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 نعاوننا. واش نعاونك انا؟ روح بيك 3 سنين وما رجعش دراهم. هيا هيا يا حسرة يا وسي محمد، يا حشم يا سيدي، نوض احشم يا سيدي. الله لا يسلمك يا سيدي، نوض. يا من plombier متكسرين عندي في la piscine ولا سبحان الله، 3 ايام ما لقيتش panne d'une fuite هامر عقابها وجاي دوك هنا مكسر لي هنا. روح تروح خطيني يا سيدي، روح خطيني. انت صايم، روح reposer وخلينا نكملوا نبرونسي ولا روحنا. انا بديت نتفكر جدي ربي يرحمه ال grand plombier philosophe Jacques Plomb، وانت جيتي plomb تمد لي في الاوامر، تمد لي في الاوامر تاعك انا تبرونسي عليا. هيا روح موت يا اخي، راك plombier نتايا plombier، يا plombier تلقى la panne، jamais شفت plombier ما يعرفش يعوم. اغرق يا صاحبي يا خا. ايه la piscine سي محمد، تي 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 ايه تندير لي انايا كان عندي ولاد ولا عندي دار ولا والله غاني دايخ يعني. تقول راك في الغابة ولا راك في هذيك Discovery تاع الحيوانات سبحان الله. يوسف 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 ينوض. فطور. واش من فطور؟ نوض يحشم. انا مريض الحاج، راسي الحاج راسي. لو انت راك مرضتني انا، راك رحتني كوما، انا اللي راني مريض منكم سبحان الله. يا اخي هذا صالون، هذا مديور صالون واسمه صالون، صالون تقدر تلبس غير الصالوبات وتدور فيه. فوق عندك chambre طلع ترقد يا يوسف، راك هبلتني. والصيام هذا واش من صيام هذا؟ ماكله هنا، الدنيا هنا، واش بك هذا؟ الصالون هنا غاية كاين البرود وكاع، نطلع لفوقه نعشي ندبز لك مع واحد يروح لي رمضان، انا نقعد راقد ما يروح لي رمضان. هاي سما انت رمضان سما كي تفطن دير ديقه، سما لازم تقعد راقد. وعلاه كي تلحق الطابله تنوض؟ ناكل. تاكل. شفت كيفاش تفطر تنوض له. نوض نوض نوض. وهذه البصله قلت لك ما تزيدش تمسها، هذه البصله تاعي فهمت، انا جايبها من البلاد تاعي، هذه البصله تاعي تبع ليا. انت قلت لي دير كيفنا اصحاب البلاد وكاع، انا بغيت البصله تاعك ندير كيفك. سبحان الله يا البلاد كي تحبها روح تريح فيها. نوض وليدي اطلع الفوق، اطلع الفوق ما تقلقنيش الله يسترك، اطلع لل chambre. لا راك حاقرني ما نوضش، خليني بين نرقد هنا يا سيدي. ما تحوس المشاكل. صاي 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 صاي. نوض ارفد ارفد قشك، هيا برك انا متمسخر تاعك، ارفد هيا ارفد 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 قش تاعك، ارفد المطلع، ارفد ارفد والله واحد اللي massacré ارفد منا. هيا مازال غير انت ثاني همك، اخرج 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 منا، اخرج اطلع لفوق اطلع لفوق، ما نشوف figure تك الاذان، اطلع اطلع ما نشوف figure تاعك حتى للسحور. واش كاين الحاج؟ كاين واش كاين؟ هذا المصيبة هذا كي تشوفي فيه جاي ياكل فيها، جاي يصوتي عليا سيدي، تقول انا مخليته قاعد هنايا. يا ودي باش يهنيني هبلني، هو مورايا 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 هبلني. شكون هذا؟ ما كاش. ادخلي ادخلي انت، ما تدخليش. ماشي ابراهيم، واش راك وليدي؟ لاباس؟ لاباس، واش راك بابا؟ انت اختي ما عندكش دارك، ما عندك والو. بصح بنتي ما عندك لا دار لا راجل، لا قاعدة برك هنا في دار. احنا بابا في ماريكان، الجيران يجوا عندنا للدار، يجوا عند بعضهم بعض، هذيك كيك hello welcome. Voilà. إيه، في الماريكان هنا دوك تجي شوي شوي من بعد خلاص تولي هي عندها راجلها في السياسة وهي في ال trafic، هي رايحه. المهم خلينا، وابراهيم كيما طيبتي له راه. إيه، قال لك طيبوا له الدواره يا طيب في رمضان. طيبي له بصحتك. الحاجة. علاش جريناها حنايا؟ يما. انا توحشت الدواره، حبيت ناكل الدواره. إيه، صح. We need to eat دواري. إيه، نقولها هي اسمها الدواره، ما كانش، ما عندهمش هي الدواره في الماريكان. ما كاش، صحيح. ما الحاج. كانش ابراهيم كيما يرموها الحاج ثم يرموها وتغني عمري. الحاج، شكون يطيب، شكون يطيب الدواره في رمضان يا الحاج؟ شكون؟ ايه، شكون؟ ما تعرفيش انت هي الدواره وسخف، خليه ياكل. ديري لنا كسكاس بالدواره. Yes، كسيكسو. اه كسيكسو، طيبي له مليح وليدي ياكل مليح ها. وزيد نقول لك حاجه، غدوه نجيب له كرعين تاع البقرة الناس. Oh yes، legs، legs. Legs، legs. Oh لا لا. ونجيب لك تاع الامريكان ها، تاع البيزون اللي عنده الركبة هذيك طويلة، نجيبها لك. كان عندي جاري في تماك ماريكان اندياني. إيه. من ذاك هكذاك يرمي عليا هكذاك شلخه هكذاك تاع البيزون هذاك. وغدوه نجيب له القنين نرنب ثاني مليح. Bunny، Bugs Bunny. Bugs Bunny، voilà، Bugs Bunny. حد مني حديقة الحيوانات. خلي وليدي ياكل، راه سيدي دورته الله يبارك، لازم كي يروح فرحان. حطيت تليفوني البارح، وين تليفوني؟ وين حطيته؟ غادي عشي مهرسه لي هذا. Voilà. الحاج حط كارطون داير له البوسات السكوت. فيه اللوش هذا تمين يتحل. Voilà، خذ. ابويا اخي، دي منها ولا ده دود ولا ده؟ ويا اللهم اني صائم، غادي نفطر. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، ماشي نديها كي شنو ندير، شنو ندير؟ نديها نحطها في، بصح نديرها غير، ندي غير واحدة 10. الحاج. واش راك دير؟ لا، هذه بغيت، انت قلت بالك حق هذا شا ولاد. كاطو تاعي هذا. اه كاطو. كاطو تاعي ما تمسوش. كاطو تاعي هذا ما تمسوش انت، فهمت؟ ما تمسش الكاطو تاعي. انا قلت بالك تجيب لنا نحلوا الصيام. ما تمسوش الكاطو تاعي، ورفد شغلك هذا يا اخي. صح. رفد هذا الخنز تاعي. أيه. هذا الكاطو تاعي جايبوا لي تاع رمضان. ايه صح. هذا كي نكون انا مانيش مليح استبرك به، كاطو تاع البنكه. ايه صح. هي صح. Bon gâteau. ايه، رفد رفد، اهدي، ترفد قشك، رفد قشك وروح. صح. سبحان الله. كاطو يا كاطو. واش خويا؟ My friend. كيفاه؟ ريح ريح. لاباس؟ واش بيك؟ يا محينك الحاج، كان حاط كرتون هنايا. ايه، كرتون normal. كرتون normal وكان فيه كاش حاجه. واش فيه؟ هاك الدراهم يا محينك، باكويات money هاك هاك هاك. انا صاي ما قديتش، حارمنا حارمك انت 15 عام حقك، وانايا كي من هكا هاي نقريسوه ندو لها دراهم. لا، you have to be clever، لازم نكونوا intelligents، لازم نكونوا نعرفوا صلاحنا. دوك نفهمك، هو عنده crocodile مخبي في الجيب من زمان. نقتلوه، نديروا عليه crocodile. حنا دوكا واش نديروا؟ انا نسلك وحدي نقريسوها. كيما braquage à l'italienne. Direct. عرفت علاه كنت عايش 15 One shot، one kill. اه oh my God، انت عند روحك. ايه، واش حبيت؟ My friend. يا خميسة يا اختي، وانا داولي وليدي، وليدي واش دار؟ وليدي واش دار؟ صغير وليدي ويخطفوا لي في وليدي انا. معليش يا فاطمة اختي، معليش معليش. شوفي، والله العظيم لو كان ما يجيش يبات معك اليوم وليدك يجي من السما ولا من الارض، un seul coup de téléphone، والله غير هنايا راهو بايت. واش ما عيطوا؟ مازال. وكيفاش هذه؟ راه انا راح نهبل انا، كيفاش يعني تحت عليا هاد البلية يعني؟ هاد les criminels كاع يطولوا الحاج، هادو واعرين وما يسمحوش في حقهم وعندهم l'avance. شوف ها. ايه الحاج. اسمها هذو عصابة هذو. بصح انا نجبدهم. كيفاش؟ طول معاه بك 4 دقائق والباقي عليا. كي 4 دقائق تكون فرات خلاص، الطيارة تطير في 30 secondes. صح، 3 دقائق. 3 دقائق نشدو، نقدر، المهم انت تجبدو. Voilà. عندك هذا راك تمثل راك. FBI هنا يحضر. اه، parce que راك داخل لي تليفوناتو. اصبر الحاج. الو، السلام عليكم، انا عمية. اه هاني استنيت، قلت لي نعيط لك، عيط لي. واجدين. دراهم واجدين، دراهم واجدين، 200 مليون كما قلت لك. وين نجيك؟ Jardin de سي الحما. ما نجيش jardin de سي الحما، نجي القادوس البحر الحما قلت له. ولا ما تجيش عندي للدار، ما تخافش la police، والله ما ندير لك la police، انا وليدي وش بيك تاع. معليش نعطيكم 100 200 200. صح. كيف نعرفك انا كي نجيب لك دراهم؟ ساعة تكون لابس ريكو احمر وكاسكيطه كحلة والنواظر. صح وليدي صحيح، ما عندكش اسمك ولا d'accord صح. او كمل حكمتوه. اصبر تشوف. لا ما حكمتوش، ما قدرتش، ما قفلت 3 دقائق. هو قال لي روح للحامه وانت قلت باش نعرفوا وراه، parce que هو دوك انا كي نروح للحامه لازم نعرفوا وراه وليدي. انت قلت لي ندير لهم كيما تاع الفيلم هذا. لازم 3 دقائق الحاج. انت قلت لي دير لهم كيما تاع الفيلم. ايه تاكل، ايه بصح تاكل هو عباك ينقز يصوتي ماشي كيف. وانا ماشي نقدرش انا نكون. اعطي له 200 ونتهناو الحاج. وكان ما نعطيلوش اذا قلتلوه. سبحان الله، حسبهم عندي، حسبهم. هو واش خرجوه هو علاه يخرج؟ قلت له ما تزيدش تخرج اخي، قلت له ارقد. واش خرجوا في رمضان؟ خفيف. عشان نروح نجيب الدراهم. مليح. C'est bon راك واجد؟ راني واجد. اليوم نفرجك. شوفي نطلع تما نلبس ال ceinture noire تاعي ونبدا نضرب، يجيني الاول شوف، يجيني ال deuxième شوف، troisième كابا ما نقيسوش، يجيني quatrième ديريها ما نضربوش، هكا نضربو هاك عيني نفكسهم. هذاك راهم جماعة ما تحشمنيش. justement هذه spécialité تاعي من 20 لفوق، اليوم نفرجك. ايوا هذه هي. خليني نكون concentré. هيا خلاص وري لي حنة يدك. هاي. الو انا عمي، انا هنا، انا في ال jardin، jardin dix à gauche. نولي منا راك تشوف فيها هكذا صح. الو الو الو، راه فات الحاج وراه رافد الامانة. حول حول حول. وي جمال، انا نسمع فيك، راك تسمع فيا؟ هوله هوله فايت، هوله فايت، هوله فايت. C'est bon، بريدي l'affaire، بريدي l'affaire. وراح نلقاهم بنتي. وجاي عندكم الحاجة هذا وين جاهز. لله يا الوليا وصالحي، ماني شبعانة راني جيعانة. يا ربي يجيب لك الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا الحاج، يومين وانا جيعانة ما كليتش يا الحاج. انا تاني عندي 3 ايام نحوس على وليدي يوسف، ادعي لي ان شاء الله نلقاه، ادعي لي ان شاء الله نلقاه. ان شاء الله. ودوكا ما تعطيناش ولا لله يا محسنين الحاج. سبحان الله والله، غير شوف الشبه الشبه الشبه. الحاج لله يا محسنين، لله لله لله. الو ابراهيم، على بالك يا وين هردت؟ جاب لي ربي فاقنا، انا نروح نبدل هيا ومن بعد ومن بعد. الو oui، واش راك لابس؟ تريكو احمر، كاسكيطه كحلة ونواظر. فهمني، تريكو احمر كاسكيطه كحلة ونواظر باش نحوس انا. راك تمسخر بيا، الدنيا كلها لابسه كاسكيطه كحلة وتريكو احمر، نصدم عليهم انا. هاي وراك تهضر، انت راك تهضر معايا انت. اسمع هاي، راهم كل لابسين تريكو احمر ونقعد نتبعهم انا لابس تريكو احمر، هام تاع بالو راهم يمشوا. هذوك ولا تريكو صفر، سما تمسخر بيا هذوك تاعي. هاني جاي. راني درت الغابة كل ما كان والو. او طاروا دراهم راهم هنا، كلش راهو هنا. حاج حاج، شكون انت؟ واش خوك؟ فرحات. فرحات الحاج. واش راك دير هنا فرحات؟ حاج l'affaire تاع السرقة هذه. واش من السرقة؟ تاع السرقة تاع اللي سرقوا لك ولدك يوسف زعما. وين راه؟ ما كان منها والو. قول والله. حبوا زعما ينحيوا لك الصوارد. تاع شكون؟ ولادك شكون؟ يسمى يوسف combina كلش. نصبح نتبع فيهم الحاج. تاع على بالك. Agent infiltré شو بيك لا؟ ها؟ Agent infiltré في الدار شو بيك؟ وين راهم؟ هنا الحاج. هاك روح بعد انا ندبر. روح. انا بنت لي الحاج مرقلنا وما على باليش. هذيك هي فقمنا على بالك. اي جماعة. الحاج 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 الحاج. هاو شنو الحاج؟ شنو؟ اروح. سلكه الحاج، خليه الحاج. الحاج لا لا شي مشي. حط دراهم، حط دراهم، حط دراهم. واحد دخل فيكم دارنا سرعوا. يا اخي راك تحوس. روح يا قرعة الغاز، روح روح روح. تلاقاو العشية في الدار. قاعد الشكارة. عرس عرس.